فيه مشروع قانون اللي راح يسمح للمواطنين يخلي مسكن تاعو لفائدة السائح، يسمح للمواطنين يخلي مسكن تاعو لفائدة السائح. ايه ده؟ ايه ده؟ المجتمع ده. وهذا راح نقنوه باش نعطيه كل السهولات ويعني كل الضمانات باش يكون المسكن تاعو يقدم له كل الخدمات المطلوبة فيما يخص رفاهية السائح. سجل يا تاريخ واكتب يا سلنقح. بما ان الجزائري يساهم معنا في ترويج السياحة. ضحكتني. هذا يشجعنا ويفاءل الخير بما ان الوجهة الجزائرية اصبحت مؤكدة. انت تتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد.